اقل من 220 مليون. 238 مليون. ارواح ارواح، ريح، ارواح اخويا، واش بيك حشمت؟ 238 مليون، المرة هذه راح تدي بها ليفان X3 Pro toutes options، full option بال toit. نحكي، زيد ركز لي مليح على ال toit، ما تقوليش لقيتها. نزيد لك full option، sièges électriques وكل. وزيد لها الطابلات الكبيره، وركز لي على ال toit parce que تتباع قل. بلا فيها 1.5 la boîte CVT، développée حوالي 120 حصان هكا. المهم من الاخر، باش ما تقوليش من بعد كيفاش هو علاش كي تدي حبه ب 249 وكي تدي 4 238. اللي حاب يدير l'affaire واش لازم يجي؟ كمل لهم، كمل لهم. يجيب مع ثلاثة اصحاب، ولا من ثلاثة اصحاب كي نتعاملوا حنا بك، المعاملة هي اللي شوية تعب وكله باش ت confirmer مع الناس وكلها. كي نتعاملوا مع فرد واحد نحسبوها لكم جمله. وال revendeur خوتي 238 مليون، الجمركه تاعها تجي حوالي 70 حتى ل 80، بين 70 و 80 هذيك على حساب ال port. المهم خاوتي، السومه هذه ربع حبات، ربع حبات. 238 بال toit، ماشي sans toit. وترقبونا، راح نديروا لكم offre مليح، حندخلوا quantité ان شاء الله ف la Chine. نقول لهم قداش السومه ولا؟ تاع la boîte manuelle. boîte manuelle راح دير. مازال خوتي، هذه ما تعيطوش عليها درك حتى قريبا. قريبا، واحد 10 jours ان شاء الله، 10 ايام. قريبا بقل من 220 مليون. اقل من 220 مليون ال manuelle. واللي يحب المجموله، انا قلت لكم جملة دير 238 حبه، 249 حبه 249، وثلاث حبات 249، وربع حبات وطلع 238، واللي يدي 8 12. نزيدوا ال régler. نزيدوا ال régler. مرحبا بكم. خوتي، الشحن راه هو كيتم من الصين للجزائر. ماهوش طوموبيلات واجدين، يعني كي يكونوا هنايا واجدين بسومه وكي يكونوا ديروا بسومه السوق اللي هنا. هنايا بسومه السوق. كاين كمية معتبره راح تدخل قريبا باذن الله. كمل لهم. وما تراطيوش l'affaire. الطارو رانا حطمنا له السعر تاعو ابتداء من 405، اللي يدي quantité 12 حبه 410، اللي يدي بالربع حبات و415 اللي يدي بالحبه، اقل سعر في الجزائر. خوتي، هذا الطارو 1.5 turbo développé 160 حصان. هذا كاين اللي développé قل. كاين اللي développé 110 وكل هذاك، مش تحكي لي عليه، نبيعوه لك تحت ال 400 وبزاف. هذا راه 160. هذاك حوالي 380 يدير. 380 هذاك، بصح la 110 sans turbo ما ننصحش به parce que طوموبيل كبيره، شغل صيد وتوكلوا في الخبز اليابس. تولي سيشوار. مرحبا بك.